أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا قادر يا مقتدر سبحان ذي العزة والعظمة يا نبيل يا دليل سبحان ذي العزة والعظمة يا مفتح الأبواب سبحان ذي العزة والعظمة يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد يا سند يا صمد يا الله يا رحمن يا الله يا فتاح يا نفاح يا الله يا رحمن يا الله يا ظهير يا كبير يا الله يا رحمن يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن يا الله يا شامخ يا باذخ يا الله يا رحمن يا الله يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن يا الله يا ذا الجلال والإكرام رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين.